الحمد لله وحده، أصل السعادة حب الله، وإن كل حب يزاحم حب الله تخرج السعادة مع الباب الآخر. المحبوبات إذا تزاحمت في القلب تحب الدنيا وتحب فتنتها وزينتها، ولا تسأل عن حلها من حرمتها، ثم تقول أحب الله، أين المكان الذي استقر حب الله فيه؟ والذين آمنوا أشد حباً لله، يتقربون فيحبهم، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الله أكبر. فإذا أحبك الله وكنت قبل ذلك تحب الله، فإن الله عجل لك أعظم نعيم لأهل الدنيا. تصدقون أن بعض الذين يقومون آخر الليل ويبكون ويناجون ويقطع عليهم الخلوة والمناجات أذان الفجر أنهم في لذة، والله لا تقارن بمن نام وغطيطه وشخيره قد آذى من حوله. جدد الحب واسأل الله أن يرزقك حبه، وليكن حبه أحب إليك من الماء البارد على الظمأ. إذا استطعت أن تصل إلى هذه المرحلة فأبشر، فتحت لك أبواب السعادة، فإن حب الله هو الركن الأول من أركان العبادة.